خلي La constitution، ماشي انت اللي شتيها، انا la constitution كانت de façon spontanée. خسرنا القضيه. الملك في الخطاب ديالو قال لهم الشباب المغربي طموح. شنو من اجل الشباب المغربي طموح. وعيطنا المنيني وعيط المعتصم، كنت مع المعتصم. وحنا وين الله ما الناس معتصم عيط لنا. ماشي. نكرهها، انا ماشي الناس. هذا من العيب والعار، هضر على دستور. قلت لك تروال ديال الاعدادي وقريت ب 5400 باش تاخذني الباك سويني يا مالك، يلا وانت ما عندكش سالب وكتهضر اكاديمي انت بعدا. انا امام الميديا تهضر اكاديمي انت، يلا يلا عندك معك spécial في البارات، خرجت دابا راك تصور. الغربيه. Partout، شنو قلت partout؟ ولا التسجيلات، ولا التسجيلات. بحال كلشي اجهزة سياسية خارجه الشعب بالعقل و12 12 قرن التي كاينه في المغرب. وقول على شوف شوف شوف، لا داعي انكم التشويه، لا داعي انقسام في المجتمع المغربي. لا لا المجتمع المغربي، لا لا، كل الفتنة انت طيب، الديمقراطية دي فتنه. الديمقراطية الله يهديك. هذه فتنه. في عمرنا قلنا حاجه، قلنا حاجة غلطه. حاجة غلطه. هي الديمقراطية. اللي خالفك الراي راه بالطاجي راه. فين عمرنا قلتها؟ يا صاحبي راه تقول. غادي تقولها. الله يهديك. هذه بلطجه، هذه بلطجه، كتعداو علينا، هذه بلطجه. نيران نيران، وتعرض قضية مرفوعة الان. على من؟ عليكم انتوما، هذا الكوري، انا غبلت، انا الكوري، هذا الكوري على العالم الوطني، المحال ديالها وانا في اول. المحامي علاش؟ ما هو الدفاع، الدفاع، الدفاع على قوري، حق مشروع، حق مشروع. لا راه مغاربه. الدفاع. مغاربة هادو. التاريخ ديال بلادك، التاريخ ديال بلادك.